صباح الافراح للشعب الجزائري، الحمد لله، نتنفس الصعداء كما يقولوا. تحية طيبة للجمهور الرياضي اللي اظن انه مازال ما رقدش، heureusement كما يقولوا لا. سلكت على خير. خرجت سلامات والحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. coaching، انا اليوم كاين واحد لازم نرفعوا له القبعة احنا كجزائريين كاع، هو مازا. مازا، صح. يا الله يرحم الكرش اللي خلات هذاك اللاعب. انا jamais شفت لاعب عنده شخصيه، عنده الرزانه، عنده رؤية اللعب، عنده ما يتقلق ويلعب مع الزملاء نتاعو. تكلم لي على ال coaching، ما كان حتى coaching. دار فريق، شفنا كوارث، كوارث تكتيكيه، شفنا حارس مازال يدير اخطاء بدائيه، شفنا زروقي مازال يعطي الهدايا للخصم. كي شفنا المقابلة مع محمد قال لي رانا نلعبوا بسهوله. قلت له كي تكون السهولة اللي تخلق الصعوبه. على بالك كي كان الفريق الوطني يسيطر كنا نستناو على الاقل في 10 دقائق هدفين، ما سجلناش. ومن بعد الفريق الاردني شيئا فشيئا استرجع الثقه، شاف باللي الفريق الوطني الجزائري مازال ما سجلوش، والثقة هذيك تجي وحدها. ربحونا الاردنيين. كيفاش ربحونا؟ ربحونا ب la grinta. هي للاسف للمقابله الثانية ما شفناش la grinta، حتى وكي كنا منهزمين كانوا يديونا الكرات، يستحوذوا على الكرات ويلعبوا بخشونه، كنقولوا خشونة رياضيه. لكن شوف، عندنا فريق ممتاز فرديا، فرديا عندنا جميع شوف كل لقطات تكلل بلقطة هدف. صحيح. لكن الهدف اللي تلقيناه كان contre le cours du jeu، يعني المنتخب الوطني كان يسيطر. واش راني نقول لك، كي كانت سهولة حنا خلقنا صعوبه. انت يرحم بابا، كنا نمشيو البالون، السي زروقي ما على باليش واش به، عطى لهم هديه. ومن بعد شوف، لا لا لا، وعجبتني حاجة في الفريق الوطني انه ما استسلمش، يعني ما استسلمش وعاود ولا اللقاء سيطر في الشوط الاول، الاستحواذ يعني اكثر من 70%. هذا ان دل على شيء انما يدل ان الفريق الوطني من جانب التقني كان يعني سيطر على المقابله. لكن في كره القدم ولا ما سجلتش يسجلوا عليك. صحيح. سجلوا علينا هدف في وقت قاتل، لانه في ذلك الوقت للفريق الاردني بدا يامن بالقدرات نتاعو. ومن بعد شفنا حارس اردني اللي كنا نقولوا حارس ضعيف ياك، دار تدخلات ممتازه. دخل يعني نقدر نقولوا يعني il a effacé deux buts، يعني محى هدفين محققين. donc انت تقول لي على ال coaching، يعني c'est un choix par défaut. انت كي تشوف محرز كان خارج الاطار، تشوف حتى غويري كان خارج الاطار، يعني à part مازا اللي كان يعني les offensives تاع الفريق الوطني. كي دير choix par défaut مع بن بوعلي هذا، finalement سجل هدف من ذهب. لماذا؟ لانه عطيت له فرصه. كي تعطي الفرصة للاعبين تاعنا اللي ما لعبوش وتحسهم باللي تحسسهم انت كمدرب باللي ما كاش فرق، اليوم تلعب انت، يلعب هذا، l'essentiel الفريق الوطني يفوز. الخلاصه، الحمد لله ربحنا. نستخلصوا الدروس، عمل كبير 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 مازال ينتظر الفريق الوطني، لازم نحيو العاطفه. الشوط الثاني ما داروا والو. معليش يا محمد، يا محمد، شفت مراكش معاك، انت عاطفي الى ابعد الحدود. لا لا لا، شوف شوف، حنا نحبوا الفريق. شوف شوف، ال problème في الشوط الثاني. اسمح لي. اعطيني لقطة واحدة في الشوط الثاني دار المنتخب الوطني. ما راناش ننتقدوا. اكيد. ما راناش في السطح تاع الانتقاد، رانا في السطح تاع ال constat، رانا في ال constat. ال constat واش يشوف؟ شفنا المقابلة مع بعض. ما تقوليش المنتخب الاردني اخلق صعوبات كبيره، il a déstabilisé l'axe central تاعك، les deux latéraux كانوا خارج الاطار. ايت نوري تقول يلعب في الحومه، وقلتها انايا plusieurs fois، j'ai tiré la sonnette d'alarme، c'est pas comme ça، il faut être sérieux. كي تلعب الفريق الوطني تحمل القميص لازم تكون كاين نقائص. كي تقول لي كانوا كاينين نقائص. اسمح لي، كي تقول لي ياك، كي تقول لي كنت قادر تربح خمسة و finalement tu encaisses un but، donc المشكل فيك ماشي في الفريق الضعيف. حنا نبهنا، parce que كي تقول لي كاين ال coaching تاع ال coach، كيفاش نتايا ياك، كيفاش نتايا 20 minutes شفت كيفاش تلعب، il pouvait faire un changement تما في les 20 minutes. غويري كان خارج الاطار. درك نلعبوا بالشرعيه الثوريه. لا فادي، معاك انا. اسمح لي، تغييرات. حبيت نقول لك معاك. واش حبيت نقول لك، كي تولي الهدفين تاع الفريق الوطني ماشي مخدومين، je suis désolé، les actions اللي كانوا مخدومين مع عند مازا يا للاسف on les a ratées، mais les deux actions هذو كي تماركي par une balle arrêtée ولا ال but تاع غويري، كره سهلة جدا باش تشوف النية تاع الفريق الاردني. لكن كي تشوف المقابله، ممكن انا عطيونا، يسلفونا الفريق الاردني، يسلفونا la grinta هذيك نقابلوا به النمسا، كي لعبوا بحراره. واش يخصنا حنا؟ هذا واش عندهم. تقنيين. عندهم غير الحرارة يلعبوا بها. لا. صح، المنتخب الاردني عنده غير الحرارة يلعب بها. ما تقوليش غير الحراره، خلق لك شو. ماشي فريق. شوف. الاردني مصطفى. لا لا، هو راه يتبع ويشوفها محمد يعرف. شوف نتايا تقول لي عنده غير الحراره، 60 68 دقيقة ما قدرتش تسجل، 68 دقيقه، وانت راك تقول لي الاحصائيات والاحصائيات. انا ما نامنش بالاحصائيات. كنا كاين فرص عكس مباراة الارجنتين، فرص. ما خلقنا ولا فرصه. ما تقوليش فرص. انا اللي فاهمه مصطفى، انا معاك، كاين نقائص، بصح ماشي كره اليد كل طلعه بهدف. لا لا، انت راك تقول قادرين نربحوا خمسه. لا لا، الشوط الثاني. نربحوا خمسه. لا لا، يعني ثلاث اهداف. y avait pas d'action nette، y avait de l'animation. مصطفى حب يقول بلي ما كاش les attaques placées، كنا نعتمدوا على الكره الثابتة ومن بعد لكن هذه كره القدم. ومن بعد باش تشوف ما بطيناش نخرجوا محرز، تقول لي coaching. لا، تاخيرات في هذه النقطة انا معك، تغييرات صح جات متاخر. التغيير تاع محرز كان متاخر. غويري normalement يخرج، même سجل هدف كان à côté، même défensivement ما يعاونش. بصح en tant qu'avant-centre ما لحقوش des balles مصطفى. اي، donc ما لحقوش les balles. اسمع، ال joueur الا كيكون créatif. ماشي. شوف شوف، اسمح لي، شوف، اسمع، ميسي ربحنا وحده، رانا نقولوا ربحنا وحده. اليوم مازا هو الفريق الوطني، ما تقول لي ni غويري ni بن دور كبير. بوعلي ماركا sur une action جاتو دارها لداخل، عطية الصحه، mais ما لعبوش même pas عليه، tu vois، لعبوا بزاف في les côtés، وكي تلعب في les côtés بزاف les gestes تاع زيادة تاع محرز وخاصة ايت نوري à gauche. ومن بعد كي دخل حجام واسمو بالعيد، تما on était à l'aise، على بالنا بليك ما نونكيسيوش، tu vois. هذه تحسب على بيتكوفيتش. بصح la gestion de la difficulté، il était absent parce que وكان ماشي le génie تاع مازا. ولا la détente تاع بن بوعلي ايضا. ايوا، واش راني نقول لك، c'est un exploit individuel كي هو كي غويري، mais المهم في هذه المقابلات الفوز، فوز معنوي كبير. صحيح. يعيد الثقة للفريق الوطني. كاينه حاجة ثاني. الهدوء. كاين بعض اللاعبين الان. حظوظ التاهل مصطفى، بخصوص حظوظ التاهل. bien sûr، مازال. ترتيب الارجنتين في الصدارة بست نقاط، النمسا في المركز الثاني، لانه في ال goal average هما احسن منا، عندهم احنا عندنا نقص اثنين، هما زائد. عندنا نقص اثنين في المركز الثالث، والاردن في المركز الاخير بصفر نقاط. حتكون مباراة احتمالات في المباراة الاخيره، احتمالات، نعم. نلعبوا على جبنا نقطه، رانا في الدور الثاني ان شاء الله، لكن ما نلعبوش. لكن سنتأهل في المركز الثالث مصطفى. لا، نقول لك ولا. لانه ال goal average النمسا افضل. واش نستحقوا حنا؟ ما لازمش نقولها، بصح نستحقوا يا محمد un point. ولا جبنا un point، on va se qualifier ب 4 points، لكن نلعبوا باش pourquoi pas la deuxième place. تعرف مصطفى، الكل يتذكر ما حدث في 82، مباراة النمسا و le complot اللي داروه على المنتخب. ان شاء الله ça va être un match de revanche. واش حبيت نقول لك، درك رانا devant un scénario لازم نربحوا. درك ما يقدرش بيتكوفيتش يقول لك ماشي مباراة مصيريه، مباراة مصيريه، لكن الدرس اللي استخلصوها محمد، le positif وشنو هو؟ c'est que les joueurs اللي دخلوا ils ont apporté un plus. كي تسعى انت des joueurs remplaçants يجيبوا لك un plus، ça veut dire عندك فريق متماسك ومتكامل. il faut capitaliser يا خويا سفيان، le meilleur اللي لازم يلعب. خليونا من العاطفه، ما نلعبش بالعاطفه. يستاهل محرز ما يلعبش، ما يلعبش. ما يستاهلش ايت نوري ما يلعبش، ما يلعبش. غويري ما يلعبش، ما يلعبش. الى على سبيل الذكر محرز مصطفى اليوم دار مباراة مقبوله، رياض محرز عودته الى تشكيله اساسيه، هو كان غاب امام. انا نقول لك المحرك تاع الفريق الوطني اليوم هو مازا. مازا le seul joueur اللي ما يخافش من الكره، ولا لا لا محمد؟ نقطة. c'est un joueur اللي يروح la profondeur، اللي يكري اللعب، اللي يكسر لك الحواجز. هذا ال joueur ربحنا المقابله، لكن ربحنا لاعب كبير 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 اسمه مازري. ما علقوش عليه. حنا كي تقول لي هذا ضعيف كاع وحنا difficilement اللي ربحناه، ça veut dire les arguments تاعك كاع يسقطوا. دوره مغلقه. لا لا، شوف شوف شوف، لعبوا مع والو. انا شفتهم مع l'Autriche، ils étaient pas ridicules. ما تقوليش انا كنت نستنى صعوبه. شفنا المقابلة كيف كيف، انت كنت متفائل جدا وانا قلت لك حذاري يا محمد، حذاري. انا كي نشوف فريق تفاؤلك في محله مصطفى، ربحنا الماتش. لا لا، ربحت بصعوبه، على بالك. يهمنيش انا. اسمع، هيا رانا هنا في ال plateau، imaginez بعيد الشر خسرنا 1-0، نهضروا على بيتكوفيتش ونهضروا على لوكا زيدان ونهضروا على العقم الهجومي ونهضروا على الخطا الجسيم تاع انت درك ربحنا، tu as positivisé، بصح كي تربح justement اللي تهضر على les points négatifs. شحال تلقينا بهدف؟ شحال تلقينا بهدف؟ لقينا هدف. واحد خطا فردي مصطفى. انت خطا، تقول خطا فردي. فردي تاع زروقي، يعني passe ما فهمناهاش الى الان، يعني معروف على زروقي، انا ما نشوفش يعني. انت واش حبيت نقول لك درك؟ حبيت نقول لك باللي tout va bien. non، لا لا، رايك tout va bien. اسمع، كاين نقائص كبير. اسمع، هذا المونديال ياك شفنا المقابلة الاولى، كي تقول لي انت يا الانتقادات، كيفاش ما تكون انتقادات elle était logique. نقول لك علاش، بالك peut-être les accusations je suis pas d'accord باش نتهم انا اللاعبين ولا ما نتهمش، بصح الانتقادات هذوك علاش انتقدنا الفريق الوطني؟ انا نقول لك علاش، parce que ما كاش la grinta، كانوا باردين، والشعب الجزائري يعرف كره القدم، زعف parce que المنتخب هذا احترمناه، مازال برك les joueurs تاعنا يديروا les selfies مع les joueurs تاع مع ميسي، pour ça زعفنا. داروا les parce que نعرفوا قيمة الفريق الوطني، على بالنا بلي عندنا des joueurs، peut-être كان 4 ou 5 joueurs يقدروا يلعبوا وكان زعما ارجنتينيين يلعبوا في المنتخب الارجنتيني. donc نحي المقابلة هذه، ومن بعد المقابلة الثانية على بالنا بلي تكون صعيبه. un entraîneur qui se respecte على بالو بلي راهو يلعب مع فريق ياك لاول مرة في مونديال. هما شوف الاعلام تاعهم كيفاش، الاعلام تاعهم روجوا انه ما تقدرش فريق اللي خسرت مع موريتانيا، فريق اللي خسر مع موريتانيا ربحنا. كاين بعض المحللين قال لك 99% يفوزوا، 99% حتى 68 دقيقة، لكن كرة القدم 90 دقيقة. مصطفى. لا لا، انا اشوف، انا ما استغربش الفريق الاردني باش نقول باللي qu'on a dominé، c'était une domination stérile. dominé. Il y avait beaucoup de déchets dans le jeu. راني نقول لك، قلت لي c'est une erreur individuelle في les erreurs اللي جابوا ال but. انا ثاني نقول لك c'est des exploits individuels في les deux buts. صرات répétition مصطفى. هذه هي. كان هناك كانت فتحه وراسيه. ايه، c'est la logique، كيفاش ماركاو les buts؟ لا لا مصطفى. dans le paquet. exploit individuel عندما تراوغ و t'élimines un défenseur ودير وحدك la décision، مصطفى. مصطفى، ضغطنا. بصح انا j'aurais aimé l'action individuelle تاع مازا اللي قريب دخلت، تقول لي غويري première mi-temps il a raté، تقول لي اسمه ايت نوري يدخل حتى les 18 ومن بعد يزيد un geste en plus، محرز يزيد un geste en plus. هادو c'est des déchets كاع لازم يتنحاو. كي تلعب مقابله لازم الاردن تشوفها كيما الارجنتين، تشوفها فريق كبير باش تحترم l'adversaire. لكن مقارنة بلقاء الارجنتين مصطفى، شفنا تحسن في اللعب، تنشيط هجومي، تنشيط دفاعي، خاصة مع التغييرات زروقي ودخول. نعم، الارجنتين c'est une grande équipe، donc صبنا صعوبات، لقينا ثلاث اهداف، والحمد لله بلي الارجنتين هبطوا ال rythme تاعهم، sinon تروح la catastrophe. هذه المقابلة c'est vrai محمد نشاطرو، كاين فرق في المستوى، بصح en théorie، en pratique شفنا العكس، parce que انت كي تقول لي استحوذت على الكره و dominيت وماركاو لنا erreur individuelle، ماركاو لك، حكموك حتى 68 minutes. donc وكان فريق ضعيف جدا وما قدرش 68 دقيقة ما تشقتش الجل. انا المدرب ندخل les vestiaires نعيط على les joueurs parce que نقول لك علاش. كانوا قادرين، صافي كانوا قادرين مع فريق ضعيف. لانه كانوا في الدفاع مصطفى، تكتيك تاع ولا ماشي الدفاع، ما تسجلوش. اسمع، تشفى انت بكري des grandes équipes، انا نشفى par exemple JSK، المولوديه، تجي عين مليله، عين مليله كانت معروفة ب la défense ياك، يماركيو لك un but، يقول لك اللور انت la barre، face à face، penalty ما تدخلش. شكون ربح؟ عين مليله. نحيوهم، فريق كبير، ونحيو خاصة المدرب القدير اللي كان يدير هذا ال système de jeu ازروال. Donc ما تقوليش انا ما نستعرفش ب l'adversaire، انا نشوف الفريق نتاعي. انا فرحت بالنتيجه، لكن ما رانيش فرحان بالاداء، ما رانيش فرحان ب les choix tactiques. لازم يزيد يتحسن. C'est vrai, on a fait une amélioration. خرجنا من نتيجة ثقيله، انهزام ثقيل، رحنا الفوز. هذوك ça fait 3 points، رانا في المرتبة الثانيه. شوف كيف كنا، كيف ولينا. Donc troisième match لازم تغير اسلوب اللعب تاعك. ما نقولوا. لازم la grinta، لازم تربح les duels، لازم les meilleurs اللي يلعبوا. اللي يجي راك تلوم الفريق الخاص، ما تلوموش، يلعب كيما يحب. انا c'est à moi, je domine. انا راك تقول فريق كبير، انا الفريق الوطني فريق كبير. انا اللي يجي نلعب بال système de jeu تاعي، نحترم الفريق هذاك. Donc كي دير الاحصائيات هذوك، راني نقول لك انايا il faut tirer la sonnette d'alarme. 68 دقيقة كنت خاسر 1-0 امام فريق في المتناول تاعك، وشفناه في الميدان. لهذا المباراة. Donc quel problème؟ 68 minutes ما قدرناش نسجلوا. لهذا بكل هذا الاحصائيات اللي عطيت لي، mais في المونديال كيما هذا، في دوره مغلقه، ما نهضروش على الاداء، نهضروا على النتيجه، سواء ايجابية او سلبيه. هذا واش انا نحكي. Voilà، انت راك تقول لي نتيجه نتيجة في صالح المنتخب الجزائري. نتيجة في صالح، لكن ولا حنا نافونسيو. نهائيات، نهائيات والقاب كاس العالم، Champions League، سمي واش تحب، خير المنافسة اللي تحب. تروح تاريخيا، كاين مباراة نهائية حسمت في الشوط الاضافي، حسمت. ضربات الترجيحيه. حسمت في الوقت بدل الضائع. يعني المباراة هي 90 دقيقه، المباراة تحسب بالنتيجة النهائيه، النتيجة النهائية لصالح المنتخب الجزائري. الحمد لله. وكل ما فعله المنتخب الاردني ما كان عنده حتى فائده. كي نشوف ما يهمنيش المنتخب الاردني، يهمني الفريق تاعنا. يعني لا. الحمد لله. اول فوز في المونديال، يعني يكون المنتخب الوطني الجزائري منهزم ويعد في النتيجه، هو رابع فوز مونديالي، ولاول مرة نكونوا منهزمين ونفوزوا. هذه اللي كي كنا نشوفوا المقابلة نقول له شوف شوف la grinta تاعهم، شوف، تقول البالون يخرج la touche ما يخرجش، تقول البالون يديه المدافع الجزائري تاعنا، تقول خلاص داه، يديه له لهذاك الاردني. هذا واش خص الفريق الوطني، la rage de vaincre، هذيك la grinta تاع les Algériens. شوف شوف برك كي ماركاونا، حسينا باللي les joueurs حبوا يعاودوا يوليو. Donc tu vois، يديروا trois passes، نصيبوا روحنا في 18، mais l'efficacité، heureusement دخل بن بوعلي، سجل الهدف في وقت حساس، وكان زدنا شوية تزيد الثقة تروح. الحمد لله، هذه la réaction, c'est un point positif. Maintenant انا قلتها قبل ما يبدا المونديال، قلت على بالك بيتكوفيتش المدرب الوحيد اللي عنده غير واحد المشكل. واش المشكل تاعو؟ توظيف اللاعبين. شكون تخير؟ عنده l'embarras du choix، عنده 26 لاعب اللي تلعبوا مليح. Donc هذا هو المشكل. كي تلعب effectif riche، normalement تفرح، هذا ما كان. نعاودوا نولي معاك يعني شوية قليلا للوراء، في 2014 عندما كان فايد هاليلوزيتش، انهزمنا في اللقاء الاول امام بلجيكا، وفي اللقاء الثاني امام كوريا فايد دار سبع تغييرات في الفريق. واتت اكلها وفزنا على كوريا. اليوم بيتكوفيتش دار تغييرين اثنين في التشكيل الاساسي، اقحم محرز التشكيلة الاساسية وزروقي مكان بن طالب. ما رايك في هذا التغييرين، وايضا التغييرين اللي جاوا في ما بين الشوطين، دخول بن بوعلي ودخول ايضا حاج موسى؟ حاج، ماشي حاج موسى، لا، بن بوعلي ودخول متوسط الميدان. شوف شوف، كي عاود دخل بن طالب ونحى بدا بوداوي. بوداوي، بوداوي نعم. Donc بوداوي مرة جانبا مصطفى. اسمح لي، ايه، mais c'était mauvais choix. Donc il a fait des mauvais choix avant ما يبدا الماتش، parce que بوداوي premier match il était à côté، normalement deuxième match ما تلعبوش، وكان عندك هذاك الحس الوطني باش l'essentiel l'équipe nationale تربح. انت tu as privilégié، c'est normal. Il a rectifié ما بين. لا، il a privilégié l'expérience. صحح الامور، دار des réglages. خاف يلعب بن طالب وزروقي كيف كيف، mais finalement في الشوط الثاني لعبوا كيف كيف، باش تشوف بلي c'est un choix par défaut. Mais ce qui est bien، كي دير خطا تصلح تمتم وتعرف تجيري la difficulté. حنا c'est vrai que après le but كنا واثقين باللي كيعدلوا النتيجه، على بالنا باللي باللعب كيما هذا يديروا اخطاء الفريق الاردني. Ce qui est bien, il faut retenir la victoire. نزيدوا نخدموا. وبدون ضجيج، وما لازمش نتباهاو بهذا. c'était une victoire logique امام منتخب كان في متناول تاعنا. toutes les statistiques finalement قبل المقابلة وبعد المقابلة اكدوا باللي الفريق الوطني احسن من جميع النواحي، لكن فزنا بشق الانفس. Maintenant نستخلصوا الدروس. درنا مقابلتين، المقابلة الاولى كانت خارج الاطار، مقابله ثانية نقدر نقولوا متوسطه الى حسنه. كيفاش نديروا مقابله الموسم في هذا المونديال امام النمسا؟ نعم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة جيب، قناتكم توفيق سبور. كما شفتوا معنا الفيديو ما تعليق الإعلام الجزائري ومصطفى المعزوزي على فوز المنتخب الجزائري على المنتخب الأردني بهدفين وبهدف واحد، و نقولوش ضمان ولكن يعني قرب حط خطوة في التأهل إلى قدر يجيب نتيجة إيجابية ضد النمسا. نتمنى له التوفيق ونتمنى منتخبنا شامة hard luck، مشاركة قادمة إن شاء الله والمنتخبات العربية. خلاصة القول، نتمنى الحلقة اليوم تكون الإعجاب ديالكم وتشاركونا رأيكم في ال commentaire ولا كان ممكن كالعادة دعمونا ب like واشتراك، وشكرا والى اللقاء فيديو قادم إن شاء الله.